تنقد المشاير والشعور على دربك ملايكة المحبة تسحب أنا محتاج لك حاجة ضلوعي للنسيم الشرح عسى نسمة كل مرة ضلوع الصدر تملى ها؟ متوقع من اللي جايب الأغراض؟ أنت فلاح لا ورحمة سعود لا فلاح الشيخ فلاح شوف شو جايب؟ يقولني والله إني طول العمر والسلامة والله إني يوم جيت وأنا اكتشفت حاجة وش هي؟ وش والله العظيم هو مر البقالة اللي هنا قريب ما البقالة ما عندها العصيرة شوف يقول جايبه على حجم سالم جديع وتروني الله عاقبني يقول جايبه عشان يجيبكم حرقان ترى مو محبة وسلطان ما في عصير ربيع والله إني يوم جيتك جيت شامخ متعلي ما تدق الطريق تعرف أغنية هذا صاحة كلمة مين؟ سعد الرشيدي الله يرحمه صاحة وتنخوبي صاحة دوروا بعذاريب ايه دوروا بعذاريب يقول والله إني بالطويل المستدلي نقش ثوبي لا فيها بيت فيها بيت يوم يقول خليت للحاسد ايش يقولوا حثاريب تذكرت المدرسه اللي كنت ادرس فيها كنت اخذ منه المقصه فاصل زي كذا مسوي طالب درى انك مدرس خلاص انا اتذكر اللي اشغلته ها حلال لو انك طالب عندي والله الذي لا اله الا هو اني لا اخليك طول حصه واقف الله واقف عشان اتمقل في عيونك يقوى قلبك يا ابو جديع علي لا والله يقواني قلبي على ابويت صغير هذا يقواني قلبي عليه خلينا هذا يقول السلام عليكم يجيه نص صجر ما جاي قط استغفر الله استغفر الله العظيم ما توب الي استغفر الله العظيم توب الي انطلع منها ترى يدي كبر وجهك شوف وجهك تراه الكبر الكبر يعني وجهي كذا صاحة وثنا تدري انا اللي سويت مسدس ما تخاف اهلا باستاذنا القدير والمعلم الفاضل اللي نستفيد منه الاشياء كثيره الله يعطينا شغف ابو ثقل من كثر ما هو ابو ثقل من كثر ما هو هنيك يعني وعندما تشرق علينا بطلاتك الجميله كيف تسوي وين تكون ابو ثقل تبكي عقب سلطان ما قلت اشوف سبحان الله يا اخي انا اقول وين ثوبي لا لا والله والله ما ظلمتك ابو ثقل لا والله ما اشوف اشوف لا والله ما في شيء أو ثقل تبي الصراحة والله تحلب بالله إنك تحظى والله تحلب بالله والله إنك تحظى أنا قلت لك لو عندي بنت والله ما زوجك إلا أنت والله ما شاهدها أكيدها صغيرة ما تتكشف أخوي بيجيني بزر كله غمازة مبروك جاك غمازة شوف ولدي يمكن بس بزر ولدي لكن أنا اي صح نسيت اعلمك نسيت اعلمك صار تحب وين اسالك بالله تحب ولا لا يعني تحب الله مو عيب صدق اي والله احب حب من بعد غير امك غير امي من اللي من يعني تحب معشوقه الى قلبك قريبه لقلبك معشوقه الى قلبك على سنه الله ورسوله من صار معشوقه لي صرت معشوق له الله اما اني اخصص احد لا حبيبي. فلا احد يصل مستوى الحب للام خلي ثم الحب الثاني للزوجه يعني انا اتكلم فقط. يعني هل تحب واحده ناوي تتزوجها بعد البرنامج اسال الله يكتب لي في خير الى الان يا رجال تعال تعال سلطان يحب تعال احبك حبي يا مجنون هداي دلربه الله هدا لكن ما اقدر احكي لك احبك يا بعد هالكون وروحي ما تبي غير الله احبك حبي حبيبي هذه مزول مزون عم مزون نرجع سوي شيء استحت الرقمه ما هو بصوبك شو صار النايم ذا يا اخوي ارجع لك شوف بالله مو شوف تعال شوف طيب. في مو مولع شوف بالله سلطان راح امشي وش تسوي؟ لا اطفيه مولع سلطان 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 عد عقالك تعال تسارقه من اسمع سلطان بسوي تصميم في التيك توك اسمع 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 شكرا ابو سعود السهلي كارتير أجمل هدية وصلتني وسأكون ممنونا لك. الله. مجلس الشيبان. رحناك وبسوي ويمشي كن الميدان لبوه يلا تعال.
تكفى تكفى صباح. كيف؟ صمم تكتب. امشي كذا وخلي الغطره كذا. يلا. بقول لك يمشي كان الميدان لابوه. يلا. والله ما تسويها فيني؟ والله العظيم ما تسويها. يلا. لا بس زين الغطره كنك يعني كنك كشخه وانت من. يلا. بس انا عطنا الطبل وانا يلا عطنا الطبل. يمشي كان انا بروح معك. يلا واحد اثنين ثلاثه. خذ الواوا بوس الواوا خلي الواوا يطح. ووو لا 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 بيجيب هناك يلا يلا تعطيها كذا مشية الواثق الواثق واثق. اوه يا ربي السلامة. لا لا تشرب منها يجي عليك الشربة. قاعد اجرب خلاص يا ربي السلامة. بنت قهوتي ولد واحد شغل مايك. زد لي زد لي يا سلام ما تكثر والله والله العظيم حرام. يا قدمي ذا العصير كان يجينا المدرسة اول. نايم تستهبل انت. نصف يا حبيبي هذا خفقان يجيب لك والله. لا نايف صب صب لي. انا صب لي سلطان عادي يوم سويت قهوة اشتهيت كلكم. طيب صب لي شوي بس قسم بالله انك خمر. صب لي شوي صب لي شوي عشان ما تدقر في حلزك. دق الله يبارك فيك. فديت هناك وربي اليوم انا حابك مره. ما غير اليوم بس كل يوم بس اليوم زايد. لا وصلت مرحله وصلت الليفل عالي وصلت البرونزي. بس تبي الصراحه اقولها انا والله انا اقولها في الغتره يا ولد مختلف صدق يطلع شيء. اي والله هذي خلاص ما عندي فاصل خلينا نروح للستيك. ستيك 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 رضاحلجي تعشيت انا تعشيت مو تنقهر قهر قهر والله انا تغديت بعد عشاء الله يجعلني. وين راح حميم؟ حميم تعال تعال